اهلا بكم في مطبخ نونا. هنعمل لكم ان شاء الله ابسط الاكلات. يا ريت تفعلوا الجرس وتشاركوا معنا في القناه وتقولوا لنا رايكم. السلام عليكم ورحمه الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض طاجن الباميه باللحمه. انا طاجن الباميه باللحمه مبدئيا بعمل الباميه عموما بعملها بالثوم بس، انا ما بعملش بصل. في ناس بتعمل بصل وناس بتعمل بصل وثوم، انا بعملها بالثوم بس. النتيجه بتطلع، جربوها هتعجبكم والله، او بتطلع جميله جدا. دلوقتي انا هقول لكم المقادير. طبعا دي الباميه انا لسه مطلعاها من الفريزر، كانت متفرزه، لسه مطلعاها، بتطلع على طول على العمال، ما تطلعش تسيح على العمال على طول. دي صلصه طماطم، تمام، متصفيه، لازم الطماطم تتصفى. لحمه الكميه اللي انت عايزاها. الزبده دي وانا بحمر هحط عليها معلقتين زيت. توم. التوابل بقى البابريكا وفلفل اسمر ونص معلقه شطه والملح. تمام. هروح لحضراتكم كده على البوتاجاز ونرجع لحضراتكم تاني. ورجعنا تاني يا حبايبي. ادي اهو الحله بتاعتي، انا حطاها على النار تنشف بس الميه اللي فيها دي. هحط نقطتين يعني معلقتين زيت، واحط الزبده، واحط نص كميه التومه اللي حضراتكم شفتوها، هحمرها معاكم. وبعدين بقيه التوم بحطه ني مع الصلصه، هوريكم دلوقتي ازاي. تمام. ادي يعني معلقتين زيت مش كتير عشان انا هحط زبده طبعا. ادي الزبده بتاعتي، يعني معلقه كبيره زبده مش كتير برضو. تمام اهو. تمام. حط معلقتين زيت مع الزبده عشان الزبده ما تتحرقش. تمام. ادي الثوم، نص كميه الثوم اللي انا جايباها دي، واديها تحميره بسيطه. تمام اهو. النار. تمام. هتاخد تحميره، هي سخنه على فكره، يعني سخنه تتحمر بسرعه. تاخد تحميره وارجع لحضراتكم تاني. رجعنا لكم تاني يا حبايبي. ادي اهو الثوم بدا اهو يتشوح. اول ما يبدا بقى يتشوح كده، يبدا يدخل في مرحله التحمير، هحط نص معلقه الفلفل اللي انا كنت قايله عليها معاها الشطه. عايزه اقول لكم بتعمل ريحه فظيعه. البابريكا والملح هحطهم دلوقتي، هوريكم هحطهم امتى. تمام اهو. تشويحه حلوه كده، تعمل ريحه حلوه قوي، وبصراحه يعني في الطعم مختلف. جربوها. انا اللي كل من ايدي، يعني من ايدي طاجن الباميه والله يعني بيحلفوا بيه. اهو كده خلاص خدت تحميره. انا مش عايزاها تغمق قوي عشان لما الثوم بيغمق الطبيخ. تمام. هنزل بالصلصه بتاعتي اهو. تمام كده. هسيبها بقى تاخد غلوتين، وهحط معاها البابريكا، وهحط معاها نص معلقه سكر. السكر عشان حموضه الطماطم، عشان ما تحسوش بحموضه. تمام. تاخد غلوه وهرجع لحضراتكم تاني. ورجعنا لكم تاني يا حبايبي. ادي الطماطم يا دوبك بس خدت غلوه، ما سبتهاش تتسبك. الباميه انا نزلت معلقه وقلت انزل التانيه معاكم. تمام. حبه الباقيين اهو. الباميه زي ما قلت لحضراتكم، الباميه تطلع من الفريزر يعني ما تسيبهاش تسيح، تطلع على طول على العمايه. تمام. مع بقيه التوم بقى اللي انا قلت لكم عليه هسيبه. لما خدت نص حمرته قلت هسيب النص التاني. النص التاني هحطه دلوقتي كده. الحركه دي يا جماعه بتدي طعم، بتفرق جدا في الطعم. يعني انا ما بحمرش التوم كله، بحط حبه احمرهم زي ما حضراتكم شفتوا، والباقي بحطه ني كده، بتفرق جدا في الطعم وفي الريحه. تمام. انا الملح هحطه في الاخر خالص بعد ما الباميه تتسبك وتستوي. هحط بعد هحط الاول اللحمه وبعدين هحط الملح. طبعا اللحمه انا مش هحطها دلوقتي لان هي مستويه، يعني مستويه مش محتاجه حاجه. لكن لو كنت مسويه اللحمه نص سوا هتحطيها دلوقتي تكمل سواها مع الباميه، لكن طبعا اللحمه انا مسويها كويس. فهسيب دي تتسبك وتستوي الباميه، وبعدين احط الملح واللحمه وارجع لحضراتكم ان شاء الله واوريكم وانا بحط اللحمه والملح. حبايبي ادي اهي الصلصه بدات تتسبك ازاي، وبدات الباميه تستوي. هي استوت دلوقتي بس انا بحب اسيبها تتهري كمان شويه، يعني الباميه كل لما تقعد تستوي وتتهري سنه يعني كمان عن السوا بتبقى احلى. ده انا هنزل دلوقتي اهو شويه الملح اللي باقيين من التوابل. طبعا قلت لكم حطيت نص معلقه سكر
على الصلصه. نص معلقه السكر دي بتدي طعم حلو، وفي نفس الوقت بتخلي ما تحسش بحموضه من الطماطم. طبعا كلنا عارفين ان الطماطم المسبكه بتعمل حموضه. تمام. ادي اهي. دلوقتي هنزل بقى اللحمه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي اللحمه هسيبها تاخد كمان غلوتين، وهحطها في الطاجن بتاعها. هنزل فيها عادي. كل ده دلوقتي ممكن تاكلوها كده عادي، في ناس بتاكلها من الحله على طول، لا انا بحطها في طاجن بقى، وبحطها تاخد وش في الفرن، وبحط معاها معلقه سمنه بلدي. تمام. انا هوريها لكم بعد ما تطلع بقى من الفرن، استنوني. ورجعنا لكم تاني يا حبايبي. ادي الطاجن، طاجن الباميه باللحمه، يا رب يعجبكم. طبعا انا زي ما قلت لكم، انا اول ما بدات الصلصه بدات تتسبك والباميه استوت، حطيت اللحمه زي ما قلت لحضراتكم، وحطيت الملح، وحطيتها في الطاجن بتاعي اهو، حطيتها في الفرن خدت وش. عايزه اقول لكم الريحه فظيعه، جربوه ان شاء الله يعجبكم. يا رب اكون فدتكم، ويا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، ويا ريت تكون الوصفه عجبتكم. متشكره قوي لحضراتكم.